السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الميزة علاش الانخراط مع الشركة مهم ومهم. بالنسبة للانخراط كاينين الناس اللي كينخرطوا باش كيديروها مشروع شخصي، ان بروجي بيرسونيل اللي كيديفلوبيو وتيطلعوا فيه لي زيشلون. كاين لي كونسيير كونسيير مونيتور مونيتريس تيم ليدر et même pas pourquoi pas des team leaders régionaux, pourquoi pas. L'activité مفتوحة للجميع، بنات وولاد عيالات رجال ابارتيغ دو 18 ans. اقل سن اللي ممكن الواحد ينخرط هو 18 سنه الى ما لا نهايه. دونك لافونتاج، شنو الميزه اللي تتكون عندي؟ شنو لافونتاج اللي غيخليني نتسجل انا مع هذه الشركه؟ انا جو سوي انتريسي لي زارتيكل مي تيجوني شويه غاليين، دونك الحق الوحيد عندي هو نخرط. كيف ما قلت نقدر نخرط غير بور دي زاشا بيرسونيل باش انا نستافد، ولا نخرط باش نديرها مشروع شخصي. الانخراط اللي تيكون عندي، الميزه اللي كاينه دابا اكطويلمون هو اي واحد تسجل، ثمن التسجيل هبط ولا غير ب 1500 درهم، 1500 درهم هو ثمن الانخراط. ولكن هاد 1500 درهم ما كتعطيوهاش للشركه، تتجمعوها اون كوموند بيرسونيل ديالكم نتوما بوحديتكم، ولا نتوما ولي زانيم ديالكم، ولا لي كوليك ديالكم. كتجمعوا اون كوموند 1500 درهم هي باش كندوزو بها لانسكريبسيون. لافونتاج اللي عندكم دابا هو ديك 1500 درهم عندكم فيها اوتوماتيكمون موان 20% دي لو لونسمون ديالكم. هذا سي ان افونتاج ديال الله، ولا ما كانش شحال هادي دابا وليتي كتسجل اوتوماتيكمون مع لو لونسمون ديالك، عندك غوميز اوتوماتيك ديال moins 20%. Ça c'est le premier avantage. Le deuxième avantage هو عندك un ensemble ديال les cadeaux de bienvenue كيف كتسجل معنا. alors بالنسبه لا كوموند ديال لونسمون كيف تتبدا معنا 1500 درهم، عندك لو بروميير كادو وهي لا بوتي 750 ml اترول ناروب، كتعطيها لك لا سوسيتي غراتويتمون مع لا كوموند ديالك. هذه هو لو بروميير كادو ديالك دو بيانفوني. ثاني نيفو اللي تيكون عندك في لو سيستيم ديال لي كادو دو بيانفوني هو هاد لونسومبل ديال لو كيت دو ديماراج اللي كيتكون من لو ميني توربو اللي تنعرفوا ان لا فالور ديالو دايره 500 درهم. كتكون فيه اون بواط ديال لا كونجيلاسيون ديال 1 لتر، كتكون فيه اون بواط ديال الخضره فروي اي لي ليغوم فونت سمارت ديال 1.8 لتر، وتتكون فيه البول اللي كنسميوه حنا العجانه ديال 7 لتر ونص. هاد لو سيت كله، هاد لي زارتيكل كي سون كومبليمونتير ومن الاساسيات في لا كويزين ماروكان، ولا ميم بور لو ترونسبور. بالنسبه لا بوتي، هاد لو سيت كله تتاخدو بلا بارتيسيباسيون ديال 300 درهم. جو دي بيان uniquement 300 درهم كتاخدو هاد لي زونسومبل كاملين، sachant que la valeur réelle ديال الميني توربو سي 500 درهم، alors que نتوما هاد لي زارتيكل كاملين كتاخدوهم بلا بارتيسيباسيون ديال 300 درهم. مي لو سيستيم ديال دو بيانفوني نو ساريت با لا. ها نتوما خدمتو هادو باش تاخدوه، خاصكم كتكملوا، عندكم ان ديلي بور لافوار. هو خاصكم تفاليديو 6000 درهم en maximum 4 semaines. Et je souligne bien 6000 dirhams en 4 semaines. Premièrement, 6000 dirhams, c'est le prix de vente, ماشي le prix à payer. Donc, 6000 dirhams ما محيداش منها les 20% ديالكم. Non, c'est complet. C'est le prix de vente. هذه الأولى. ثاني حاجة à quoi il faut faire attention, c'est que هاد les 6000 dirhams داخل فيهم le montant ديال le lancement ديالك. Supposons درتي un lancement فيه 2000 درهم، غتبقى لك غير 4000 درهم ا فاليدي في لي 3 سيمين. حيت لا سيمين اللي كتسجل فيها كتسمى هي لا سيمين 1. دونك كنقولوا لو كيت اون 4 سيمين، سيتادير لا سيمين 1 بلس 3 سيمين هي 4 سيمين اون توتال. في هاد لي 4 سيمين il faut valider les 6000 درهم et les 6000 درهم vente prix vente، ماشي le net à payer. donc كاين دي بيرسون اللي كيقدروا يدوزو 6000 درهم dans la première commande. Dans ce cas, تياخدو لو كيت دو ديماراج ديالهم، با اوبليجي حتى يوصلوا لا 4e semaine.
غير هو القضيه ديال لي 4 سيمين سي ان ديلي ماكسيمال. دونك هذا قلنا en 6 semaines عندنا هاد لو كيت دو démarrage avec la participation de 300 dirhams. La société ne s'arrête pas là. عندنا en 6 semaines كنزيدوا عليها encore 3 semaines, en 8 semaines, pardon, كنزيدوا عليها 2 autres semaines. Il faut valider 9000 dirhams. Dans ce cas, ملي كتفاليدي 9000 dirhams عندك هاد لو سيت ديال les raviers multifonctionnels avec différentes tailles. لان دائما لي بواط عندنا حنايا كتلقاي ديفيرونت ستايل، لان il faut toujours adapter la quantité à la boîte adéquate. هادشي علاش الميزه اللي كاينه في سوبر وورك كتلقاو عندها ديفيرونت تايل. اون فوا كتنقص لا كونتيتي كتقلبوها في لا تايل اللي صغر منها انسي دو سويت. دونك عندكم هاد لو سيت اللي كيدير نورمالمون 405 درهم، نتوما كتاخذوه افيك لا بارتيسيباسيون ديال uniquement 100 dirhams. هاد لي 3 بواط كتاخذوهم uniquement avec la participation ديال 100 dirhams. ومازال ما تنحبسوش، قلنا 9000 dirhams. le niveau qui suit 9000 dirhams هو le niveau ديال 12000 dirhams. ملي كتوصلوا حتى هو le niveau 12000 dirhams et je signale toujours بان هذيك 12000 dirhams c'est prix vente ماشي لو نيت ا بايي، لان بزاف اللي تيغلطوا في هذه القضيه وراه داخلين فيهم لي كوموند ديال لو لونسمون، سيتادير هاد لي كادو اي سون كومولابل غير كل حاجه ولا بارتيسيباسيون ديالو. دونك ملي كتوصلوا لو نيفو ديال 12000 درهم vous aurez هاد لا كلوش كي اجوستابل واللي فيها دو بلاطو. كاين هاد لو بلاطو كي ديفيزي وكاين لو بلاطو كي بلا. جوج استعمالات، كاينه لا بارتي بلات وكاينه لا بارتي ديفيزي على حسب نتوما اشنو بغيتو تستعملوا. كيف ما لاحظتوا سيكوريزي كيتسد من هنايا لا تاي لي اجوستابل على تاي دو كاتو، وممكن كتسدوها لان سيكوريزي من هنايا. هادو هما القفيلات ديالو هنايا. دوكو واخا تطلعوها ولا تثبطوها ممكن دائما كتهزوها من هاد اليديده. هاد لا مانيفيك كلوش كتاخدوها uniquement avec la participation ديال 150 dirhams. هادي جو رابيل بانها pour le niveau 12000 dirhams كتاخدو هاد لا كلوش ب 150 dirhams. وملي لو dernier niveau de bienvenue هو عندنا لو نيفو ديال 15000 dirhams. لو نيفو 15000 dirhams تيكون عندكم هاد لو بو avec un ensemble de les ustensiles uniquement à 200 dirhams. Avec la participation de 200 dirhams, il vaut plus que 800 dirhams. Si je me rappelle bien, j'ai 850 dirhams. La valeur de le pot avec les ustensiles. Alors que tout le monde a uniquement avec 200 dirhams. Je dis bien avec la participation de 200 dirhams. Donc tout ça, c'est un premier avantage de l'inscription. Et ممكن كيتسجل كوم سا il s'équipe à moindre coût. تتعمروا كوزينتكم بدي زارتيكل لي مزيانين صحيين 100%، حتى لي زاشا ديالكم كيبقاو مزيانين. ومنهم هادو سي لا باز ديال لي زارتيكل ديال سوبر وورك اللي هما ممكن كديروا بهم لي ديمونستراسيون ديالكم مع لا فامي ديالكم. او ميم طون غادي تجمعوا بهم دي كوموند غير من هاد لا بيتيت بارتيسيباسيون اللي درتو في هاد لي زارتيكل. غادي نجمعوا بهم لي كوموند اللي عليها غادي نتربحوا لي موان 20% وغادي نتربحوا فيها عليها دوطخ كادو. لان بزاف اللي غايقول لك موان 20% قليله اوطون كو كونسيي ولا كونسيير. نو انا غنقول لك ماشي قليله. علاش؟ لان ديجا عندك هاد لو غان ديال لي كادو دو بيانفوني. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه سي كو لا سوسيتي elle ne s'arrête pas là. Le système de la société c'est que عندنا un cadeau gratuit chaque semaine. Je dis bien un cadeau gratuit chaque semaine كتعطيه لنا la société avec un minimum de commande ديال
2000 dirhams. اي واحد دار اون كوموند ديال 2000 درهم، 2000 درهم بري فونت، ماشي لو نيت ا بايي. تنقولها وتنعاودها لان elle est très très importante. La société كتعطيك ان كادو. باغ اكزومبل cette semaine عندنا سو سالاديي ديال 1,3 لتر gratuitement لاي واحد دوز 2000 درهم. et elle s'arrête pas là. من غير هادي عندنا offre d'achat valable uniquement pour les conseillers et les conseillères. Il y a la presse AI كتكون à bas prix ماشي بلا valeur ديال la vente ديالها. تيديروا لنا un article à bas prix encourageant pour les conseillers. Donc c'est un grand avantage لاي واحد باش يتسجل qu'il s'équipe à moindre coût. يتقدى لراسو عوض ما كيتقدى en plein tarif. Même les articles remisés, la société, on fait des flyers, on fait des promotions à 30, moins 30%, à moins 40%, mais autant que conseillers et conseillères, en plus de la remise de la société, les flyers, qu'est-ce qu'on a comme la remise de moins 20%, plus un ensemble de cadeaux, qui mettent comme le cadeau lesquels d'activité, avec une offre activité, les katatana, كيكون عندنا دي كادو اوتيس اللي حتى هما تربحوهم اوطون كونسيير. انا غندير لكم فيديو خاص لي كادو اوتيس دو سو موا ان شاء الله. غتلقاو بوحديتو غير vous suivez les vidéos posées ان شاء الله et essayez de les partager au maximum pour avoir un maximum de bénéficiaires من les offres Tupperware ان شاء الله بحول الله. هادو بالنسبه لي كادو اوطون كو كونسيير. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروها اكتيفيتي وبغاو يربحوا اكثر، حتى هما عندهم دي كادو. بغاو يديروا ان ريزو، كاين لو ريكروتمون ملي كتسجل شي حد معاك في لو جروب ديالك. دون سو كا حتى هو عندك ان افونتاج. لافونتاج اللي عندك في لو ريكروتمون سور شاك بيرسون ريكروتي منين ما كانت في المغرب، يا اوكان سوسي. sur chaque personne recrutée, تيكون عندك un bon d'achat ديال 500 dirhams. Je dis bien un bon d'achat sur toute personne recrutée ديال 500 dirhams. كتاخد بها اللي بغيتي. supposons درتي 2 recrues غيكونوا عندك 2 bons d'achat 500 dirhams 500 dirhams. et l'avantage اللي ولا دابا c'est que ils sont cumulables, c'est-à-dire 1000 dirhams تقدري تاخدي بها من لو كاتالوج ان روبو كي فو 1000 درهم. اللي ما عندكش لي مويان باش تشريه بيرسونيلمون، هانتي تاخديه غير من لي كادو ريكروتمون. درتي 4 ريكرو هانتي عندك 2000 درهم، تقدري كاريمون تاخدي ان ارتيكل اون اينوكس. دوكو سي اون اكتيفيتي اللي هي فركتيفيونت مربحه، ماشي 100% ولكن 200%، على حساب لوبجيكتيف ديال كل واحد فين بغى يوصل واشنو بغى يربح اكزاكتومون. حتى اللي ما عندوش من يبيع بزاف يقدر يتفوكاليزا اونيكمون على لو ريكروتمون. هكذا يلقى دي لي بون داشا، وهادوك لي بون داشا غادي يتقدى بهم راسو غراتويتمون كاع داكشي اللي غادي يحتاج لدارو. اي ان سيغتان طون ملي كيدير ملي كيوصل لو نيفو ديال لي مونيتريس، غندير لكم فيديو عليه بوحديتو، مونيتور ولا مونيتريس. دون سو كا في هاد لو ستاد كي اون بلوس ديال لي بون داشا باش كيتقدى لراسو، دون سو كا ا سو ستاد كيولي يربح اون كوميسيون سور لو شيفر دافير جروب y compris le personnel. حتى لي كوموند اللي تديرهم نتا ولا نتي بيرسونيلمون تيكونوا داخلين لك في لو شيفر دافير جروب. Donc c'est une offre vraiment à ne pas rater. C'est une offre vraiment fructifiante اللي غادي نستافدوا منها من جميع الجهات. غادي en même temps vous allez s'équiper à moindre coût. Deuxièmement, vous allez avoir de l'argent en plus اللي ممكن نديروها complémentaire comme amélioration de la situation financière ديالكم par un complément de revenus. Sinon اللي بغيت لا مونيتور بغيت لا تيم ليدر، dans ce cas تيولي عندكم un revenu officiel اللي ممكن كتقضيو به الاشغال البيرسونيل ديالكم.
Donc, n'hésitez pas à partager les vidéos, un like, abonnez-vous. Il y aura beaucoup de surprises sur la chaîne, Inch'Allah. Toujours, il y aura les nouveautés sur la chaîne. Donc, je compte sur vous pour partager la vidéo. Trouver des bénéficiaires, pourquoi pas. Si vous n'êtes pas intéressé, vous allez trouver des intéressés. Comme ça, سجلوا نتوما باش تربحوا وسجلوا معاكم الناس باش تربحوا les 500 dirhams et pourquoi pas طلعوا l'objectif moniteur et monitrice, Inch'Allah, bihawlillah. Je reste à votre disposition. N'hésitez pas à me poster toutes vos questions en commentaire. وراه كلهم غادي نجاوبكم عليهم إن شاء الله بحول الله. Je reste à votre disposition ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. Vraiment, c'est une activité à ne pas rater.